داخل الأراضي المحررة لدى قوات الدعم السريع، وبالتحديد في القصر الجمهوري. الليلة متواجدين في القصر الجمهوري، ويعني عملنا بعض الزيارات لمكاتب الهادي البرهان ومكاتب كباشي وياسر العطا وبعض القيادات، منهم قاعدين في البدروم ومنهم هاربين مشوا اكلوا لهم زلابيا. عموما احنا بنرسل رسالة اول حاجة للهادي البرهان، ونقول له نحن جيناك زيارة، لكن للاسف يعني ما لقيناك، لقينا مكتبك فاضي. عموما كونك طهر وخلي كرسيك السمح ده والله العظيم فضيحة وشيء، فضحتنا والله فضحتنا يا اخي. جنودك قال يا اخي طهارة اقول لك زلابيا وجبنه. القوات المسلحة واحدة من شعارات الشرد عيب وشين. يا اخي انتوا ما خليتوا لها حاجة، انتوا مش شاركتوا، انتوا شاركتوا والله العظيم وعملتوا زاحف ايام زاحف. احنا القصر ده بكراسيه وبهيكلته التامة دي نحن بنسلمه لزول امين قوي وامين للشعب السوداني، وان شاء الله نسلمه عبر الديمقراطية وعبر الحرية والسلام والعدالة، ونطمن كل الشعب السوداني انه قواتهم قوات الدعم السريع هي منتشرة في كل بقاع الخرطوم ومسيطره سيطرة كاملة عليها، ونحن بنطمنكم انه الحرب دي اوشكت على الانتهاء. برهان بصرح تصاريح وهو قاعد في هناك بياكل لك زلابيا انه هو حيحسم الحرب وانه هو حينتهي من الحرب في اقرب وقت، وهو قاعد بياكل لك زلابيا هناك واحنا قاعدين في كرسي والله. عموما الحرب دي احنا بننهيها، لكن بننهيها يعني بالديمقراطية وبالتحول المدني الديمقراطي، وبانه نحن نجيب للشعب ده حقه. الشبابنا اللي ماتوا في ثورة ديسمبر ديل وكانوا بينادوا بالتحول الديمقراطي المدني، كانوا ماتوا عشان التحول ده يجي وعشان دولة 56 تنتهي، ونحن بنعاهدكم انه دولة 56 حتنتهي، وبنعاهدكم انه قوات الدعم السريع حتسلمكم السلطة المدنية، وان شاء الله نحن يد وبطش لكل كوز ومتجبر على الشعب السوداني. احنا بنحيي هنا كل اشاوسنا وقوات الدعم السريع، وبنوصل تحايانا وتحايا الشعب السوداني لكل اشاوس قوات الدعم السريع، وبنقول لهم ابشروا وارموا قدام، وايضا بنوصل التحايا للسيد القائد ونقول له ابشر ولا تجال، وان شاء الله باذن الله التحول الديمقراطي زي ما وعدت الشعب السوداني وزي ما وعدت ثوار ثورة ديسمبر انك انت حتسلمهم الدولة المدنية دي، حتسلمها لهم ان شاء الله، وبيقول لك ابشر وارمي قدام. برهان والله يا اخي ده كرسيك ودي شنطتك، كده تعال شيل علينا، خلي الزلابيه وخلي اكل الزلابيه وتعال شيل الشنطة. كل الفنون نحن ايه؟ كل الكيزان نحن ايه؟ كل الغايب محمد حمدان نحن ايه؟ برهان يا اخي والله دنيا زايله وكرسيك زايله.